سلام سلام حبوبات، كما راكم تشوفوا درنا فيها مشطو البنات باللحم وشلاضه طرشي بنه عالمية. بدينا البنات بالمشطون، نقيتها غليتها لهنايا ما فورتهاش كما يساعدك تسمى فوريها ولا غليها. حطيت اللحم تاعي البنات، ما درت ni زيت ni والو، يعني البكري تاعي كانت فيه الشحمه البنات. درت البصله، حكمت الثوم تاعي درستو في المهراز، درت راس الحانوت، ملح، فلفل كحل، كركم، زنجبيل. ال plat لهنا درتو قاعدك للعائلة وليا البنات، يعني باه ناكل معاهم. درست الثوم تاعي البنات وصفيت الماشطو تاعنا مليح. حطيت المقله، قسمت الثوم، نصو حطيته في الطنجره مع اللحم يتقلى. شللت المهراز البنات، هذه العفسة لازم نديروها. وسكرفشت حبه طوماطيش برك البنات، والماشطو هذيك البنات نحطها مع هذيك الثوم، نرجع نقليها، يعني نصوتيها البنات مع اللي غليتها صفيتها ولا تفوروها. لهنا مرقت البنات ما تمرقوش بزاف، سخانه وما نقدرش المراقي، يعني تمرق نص نص شوية شوية. وزيد في la cocotte راه ينشف بالخف، قسم نطيبو اللحم برك. لهنا البنات درت مغرف سمن حيواني، مغرف ماشي كبيرة، ومع الثوم هذاك ايا. ورجعت الماشطو تاعي، قلت لكم سمن حيواني البنات، parce que باه ناكل معنا معاهم، على خاطر الامانة البنات راني دايرة régime ال keto. ان شاء الله تفهموني وتدخلوا ال régime ال keto وتستعلموا عليه وتعرفوا شنو هذا الريجيم. لهنا طابت la sauce تاعي، اللحم تاعنا طاب، نحيتو البنات، رجعت هذيك الماشطو حركتها كيما هاك وغطيت عليها وخليتها تتجمر. من جهة كنت شوطت شويت عفوا الفلفل تاعي، حكمت مقلة درت زيت زيتونه، حطيت الطرشي، زيت زيتونه تاع الطبخ البنات ماشي اي زيت زيتون ديريه، ملح، فلفل كحل وشوية كمون وثوم وقزبر، ماشي معدنوس، قزبر البنات. الطرشي لهنا les salades هادو تجي القزبر اي حشيش المقطفه. ولا هنا اي وجدت معنا كلش البنات. لهنا الماشطو جات بنه تهبل. وهذا ال plat تاعي البنات نحيت يعني استهلكت طياب تاع الدار كليت منه معاهم. وشنو زدت زوج بيضات باه نقوي البروتين ونقوي نسبة الدهون مع الكسرة الكيتونية حتى نشوف روحي واش نقدر. البنات هنا ما قدرتش ناكل، كليت غير الماشطو، الكسرة ما كليتهاش، وكليت حبة بيض وشوية طرشي. وهنا نقول لكم سلام حبوباتي، وشهيتكم في الجنة إن شاء الله. وما تنسوناش ب les j'aime، commentaire، بارطاجوا على هلاله. سلام.